كنشكر الاخوان ديالي والاصدقاء ديالي اللي هما ضحايا بحالي حتى انا على النضال ديالهم، على الوقفه ديالهم. الله يقدرنا على الناس اللي كتعدى على هاد الفئه المهمشه ديال الصيد التقليدي. حنا كنا يعني استفدنا من هذا المشروع ديال التنميه التجهيزيه قريب هذه المده دابا ديال 4 سنين. حنا من الديبار يعني ملي جات الفكره مثلا ديال المشروع ديال المبادره، وان حنا نعطيو 30% كنأديو 30% والمبادره كتعطي 30%، يعني تبشرنا خير الحقيقه، فهمتي. يعني واحد غتجي انت قالب ديال البوليستر مقارنه ديال القوالب الخشبيه، قالب ديال البوليستر كيكون احسن. وما اذا بنا ملي دخلنا في هذا المشروع هذا بان بزاف ديال الخروقات، فهمتي. من اهم الخروقات اللي كانوا جوج خروقات اللي هما خطيرين مره. الخرق الاول ديال محاوله النصب على 5250 درهم ديال صور واحد المجموعه ديال الاخوان ديالنا والمهنيين ديالنا اللي عندنا في الصيد التقليدي. والخرق الثاني كان الجوده ديال القوارب، فهمتي. يعني الدوفي اللي كنا تفاهمنا عليه والشونتيو اللي كان هنا في عريجي كنسلم واحد السيد من الشركه ديال الكونات، ماشي هو اللي كنا نسلمهم حنايا. حنا من في القضيه مثلا النقطه الاولى القضيه ديال الفلوس على النسبه ديال 30%، حنا دينا النسبه ديال 30% وتسلمنا القوارب ديالنا. وحنا كنا مضويين في الجمعيه ديال الخير، وهذا المشروع هذا تم بين شراكه من الجمعيه ديال الخير والتعاون ديال الكشوش اللي كيستقصي عرس المغرب. هادو كانوا شركاء كيمثلوا المهنيين، والشريك الاخر الثالث هو قسم ديال المبادره ديال داعش اللي كيترأسو محمد ملاحي. حنا هذا المشروع هذا انا قلت لك يعني تخلوا جوج ديال النقط اللي هي خطيره مره. النقطه الاولى حنا تسلمنا القوالب ديالنا وبقينا كنتسناو شهاده ديال التسليم اثبت باش كنديروا ترقيم جديد، ما بغاوش يعطيوها لنا. خلقت 5250 درهم فوق 30%، حنا دينا 30%. خلقت مور هذا الشيء هذا 5250 خصك تزيدها باش نعطيوك شهاده ديال التسليم ودير ترقيم جديد. حنا ما بغيناش نعطيو، حنا طلبنا لهم، كنا معاهم يعني بكل موضوعيه بكل هي طلبنا لهم عطيونا خي شي وثائق كتثبت 5200 درهم. منين جات وحنا نأديوها، كان ساعدنا نأديوها، ما كانش عندنا الطرق كيفاش غادي نأديوها في 5250 درهم. هما ما جاوبوناش، وراسلنا الاخ مصطفى هذا معنا اللي ديما راسل ربح مراسله العماله، وهنا نديروا مراسله العماله وراسلنا الوزاره، وهذا ما كاين حتى شي حاجه. كنا مشينا عند المندوب السابق ديال الصيد التقليدي اللي كان هنا عمر سراج، قلنا له سيدي حنا ضيعنا، حنا ادينا 5250 درهم وجينا القوارب ما بغاش يعطيونا شهاده التسليم. هذه نقطه اولى. النقطه الثانيه القوارب مغشوشه، قوارب ناقصه خدمه، فهمتي. الدوفي اللي كنا تسمعين ماشي هو هذا. هو كان قال لك اسيدي، هو كان قال لنا هذاك المندوب السابق، قال لك لانه هو ما كيتحملش مسؤوليه، حيت هما المندوبيه ما كانتش تعرف المشروع كانت فيه دي اش، وكان فيه ممثلين ديالنا عرس المغربي ويوسف النادي، وبقات الامور هكاك الى يومنا هذا. ملي جا المندوب هذا جديد تبشرنا فيه خير ومشينا لعنده قلنا له سيدي شوف حنا ضايعين وهذا دار المحاولات ديالو، اتصل من الشركه يعني طلبوا يجي يصلح في الهيك، ودار مراسلات العمل حتى هو، وتواصل مع الاخوان مع الممثلين ديالنا عرس المغربي ويوسف النادي. ولكن ما كاينش داكشي. يوسف النادي ممتثل داكشي اللي كان عليه وندم على داكشي اللي دار، لانه كان تورط يعني هما اللي ورطوه، وهذاك اللي ورطوه عنده تجربه في هادشي ديال في العمليه ديال النصب، وربطوا معاه حتى هو توطأ معاهم، وبقات الامور هكاك، فهمتي. دابا حنا كنطلبوا هذا السيد عبد المجيد يشوف شي حاله، يعني مبادره دارت باش تعاون واحد الفئه مهمشه من المجتمع ديالنا، ماشي دارت باش نصبوا على الناس. الاخ اللي معنا مثلا بردون عبد اللطيف ادى 30%، كيتسنى القالب ديالو يجي باش يخدم به، ما بغاش يجيبوه. قالوا له لا خصك تكمل 5250 درهم، عاد غنجيبوك القالب بدون اي دليل المره. السيد واقف ما خدامش، قلت القالب راه هو تما غنبقى عند الشركه، الشركه شد عليه نصاب حتى هو خلى القالب عنده، والامور واقعه كيف، فهمتي. ما كاينه حتى شي حاجه مره. ملي درنا مراسله الوسيط جانا راد لان المستهدف كيأدي 30%، هي اللي ادينا حنايا، لا اقل لا ولا اكثر. 5200 درهم ديال الزيادة ما عندنا لا اساس لها بالصحه مره. وهاد الصيانه اللي كيتكلموا عليها هما ما كاينه لا صيانه لا حتى شي حاجه. ودابا حاليا حنا في هاد القطعه اللي سبقت لي في المصانع كانوا جلوبي ديال الفساد صحاح. دابا ولا الرئيس ديال التعاوني كيهددنا، فهمتي، كيهددنا مثلا بالتوقيف على الامام، باغي يوقفنا، باغي يخرجنا على الرزق ديال ولادنا، كيهدد واحد القوه مثلا عنده كيان ديالو هنايا اللي كيدافع عليه، حيت انه في الغرفه وجا من بعد جا مشروع ديال المحركات من الغرفه، استافد التعاونيه ديالو، استافد الجمعيه ديالنا اللي دار جمعيه اللي هي جديده وعندها ناس ديالها مهنيين ديالها اللي هما
ناس مزيانين فهمتي وناس ميانين على الحق ما استفدناش حنا تقصينا وبقات الامور هكا كاينين حنا كنطالبوا حنا الجمعيه ديالنا تقصات وحنا اصلا قصيين حقنا راه ما كنستافدوا لا نظام اجتماعي ولا بكارليه ديال ليسانس ولا حتى شي حاجه فهمتي. المندوب ديالنا اللي كاين دابا سي محي الدين بغى دار المبادره ديالو حتى هو وبغى يحل المشكل ولكن لقى الابواب كلها حتى هي مسدوده وقالوا بديال الفساد كيواجهوا صحاح